أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض وأورثنا الأرض ومن الجنة حيث نشاء
فنعم أجر وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم سبحان الله من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد وقيل الحمد لله رب العالمين آمنت بالله صدق الله العظيم